هادو les logements تاع 81 plus 30 plus les magasins، ça fait 3 ans اللي كملناهم، 3 ans اللي كملناهم و soldés، ما ديناش منهم، ما عطاوناش à peu près dans les 40% du montant. واش نديرو مع هاد العباد هادو؟ الوالي nous avait promis باش il fait quelque chose au niveau مع هذا السيد le directeur تاع l'agence foncière. Alors شكون يحكم، الوالي ولا le directeur تاع l'agence هادي؟ رانا نعانوا من البيروقراطية ورانا نسالو déjà 10 ملايير من الوكالة العقارية لولاية وهران، مع تجديد الوالي وهران اللي قال غادي نتكلف بالموضوع تاعكم وكاع، وحنا لا قعدنا بهذه الطريقة غادي نروحوا للافلاس.